السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم، جبنا لكم شقه اقتصادية ابتداء من 22 مليون، فيهم ثلاثة ديال البيوت وصالون وجوج حمامات. والحاجة اللي زوينة بزاف انهم عندهم، كاين اللي عنده ثلاثة ديال الواجهات وكاين اللي عندهم جوج ديال الواجهات، يعني الديور راهم مشمشين من جوج واجهات ولا من ثلاثة الواجهات. المهم كل واحد كيختار الدار اللي بغى، والديور راهم مبنيين واجدين. هانتوما كتشوفوا معنا شقق بواجهتين او ثلاث واجهات، كاين عندهم ديال 22 مليون وكاين عندهم ديال 25 مليون. انا غادي نشرح لكم ان شاء الله كلشي في هذا الفيديو. والناس اللي ما كيعرفوش المعنى ديال جوج واجهات وثلاثة الواجهات، هانتوما هذا هو ال projet الاصلي هو هذا. هانتوما كتشوفوا الديور بيناتهم الشوارع، يعني ماشي دار حدا دار. وكاينين اللي في الواجهة اللي الدار ديالو كتشوف ثلاثة البلايص، يعني الشراجم ديالو دايرين على الدار كاملة. كاين هاد الواجهة الاولى والثانية والثالثة، وكاينين اللي في جوج واجهات، يعني الشمس كتجيك من في الصباح وكتجيك في العشية، الدار كتكون مشمشه النهار كامل. واللي اول مرة غادي يشوف القناة ديالنا، مرحبا بكم. معكم نهيله من قناة كريم نهيله. كنجيبوا لكم شقق اقتصادية ابتداء من 9 المليون، ومحلات، اراضي، فيلات، سكن متوسط، اي حاجة بغيتو راه غتلقاوها عندنا في القناة. مرحبا بكم. وكنحاولوا نجيبوا لكم المغرب كامل، وكاينين حتى شقق بالمصارفه، شقق بدون ربا، كلشي اللي غتحتاجوه راه كاين عندنا في القناة. مرحبا بكم والف مرحبا. كل نهار كنحطوا لكم projet جديد ومدينة جديدة، يكفي انكم ديروا abonner والجرس باش يوصلكم كل جديد وتستافدوا من العروض، حيت كيكونوا شي عروض اللي زوينة وعروض اللي خيالية وكي كيفوزوا بهم الناس دغيا. يعني اللي ما شافش الفيديو من يلاه كيتلاح كيلقى الديور كملوا صافي. دابا غنشرح لكم على هذا ال projet هذا. السمية ديالو حدائق الساحل. حدائق الساحل هذا هو السمية ديال هذا ال projet هذا. كاين بالضبط في حد سوالم، حد سوالم في النواحي ديال الدار البيضاء، في النواحي ديال كازابلانكا، فين كاين حد سوالم ال projet ديال حدائق الساحل. كاين عندهم ديال 22 مليون وكاين عندهم ديال 25 مليون، وكاينين الديور اللي فيهم جوج بيوت وصالون، وكاينين ديال ثلاثة البيوت وصالون وجوج حمامات، وفيهم حتى البالكو. يعني كل واحد كياخد الفصاله اللي بغا والدار اللي بغا. وعندهم بزاف ديال الفصالات، ما عندهمش غير فصاله وحده ولا جوج، عندهم فصالات كل واحد كيمشي وكتختاروا الفصاله اللي بغيتو والدار اللي بغيتو. والحاجة اللي زوينة في هذا ال projet يعني ما كتاخدش من ال plan، كتمشي كتشوف الدار اللي عجباتك. والناس اللي غيبغيو ياخذوا الديور، انا كنصيحه من عندي سيروا في الصباح باش تعرفوا الشمس كيفاش دايرة، باش تعرفوا الدار اللي داخله ليها الشمس والدار اللي ما داخلاش فيها الشمس، فهمتوا؟ وتشوفوا ديك الساعات الواجهات، واش بغيتو جوج واجهات ولا بغيتو ثلاثة الواجهات. وهذيك الدار اللي غادي تختاروا بالرقم ديالها بكل شيء، ملي كتمشيو عندهم المكتب كيكتبوا كيعطوك الورق ديالك بلي فلان ها الشقة اللي بغا، ها الرقم ديالها، ها l'étage، يعني première ولا deuxième ولا شنو بغي. وبالنسبة للتسبيق ديال l'étage، انا غادي نقولهم لكم التسبيق اللي زوين بزاف وما كاينش التسبيق اللي عالي. بالنسبة للسفلي وال quatrième 3 المليون ديال التسبيق، السفلي وال quatrième، وال première وال deuxième وال troisième 5 المليون تسبيق، فهمتوني؟ السفلي وال quatrième 3 المليون، première deuxième troisième 5 المليون ديال التسبيق. كما قلت لكم غتختاروا الدار ديالكم وتقادوا الورق ديالكم وتسبقوا كل شيء. التسليم ديال السوارت غتاخذوهم اما في الاخر ديال شهر 8 ولا شهر 9 ال maximum. الا تعطلوا يعطوكم السوارت في شهر 9، حيت الديور راهم واجدين. الحاجة اللي كتعطل البروجيات كاملة ديال السكن الاقتصادي، راه من راسي وجبت حنايا منين سبقنا في الدار ديالنا والدار راها تبنات وتفينات وكل شيء، واللي بقى معطلنا غير الوراق ديال الارض والوراق ديال الدار وداكشي هما اللي تعطلوا في التسليم. حتى هاد ال projet راه هكاك، الديور راهم واجدين، الواجهة مصبوغه، الديور مصبوغين، ال chantier وداكشي كامل راه مقاد. حاجة وحده الوراق هما اللي معطلينهم، يعني في الاخر ديال شهر 8 ولا شهر 9 ال maximum غتاخدوا السوارت ديالكم. صافي، انا غادي نحط لكم الرقم التليفون ديالهم، تواصلوا معاهم، راه عندهم الواتساب، عندهم الرقم ديال المكالمه، كل واحد اللي بغى يتواصل معاهم في اي حاجة تواصلوا معاهم، وهما غادي يصيفطوا لكم localisation باش تمشيو عندهم نيشان، ما تلفوا ما حتى شي حاجة، باش تمشيو عندهم نيشان. انا نحط لكم الرقم دابا، غادي نكمل معاكم الفيديو. هانتوما هذا هو الرقم ديالهم، راه فيه الواتساب، هذا الا بغيتو تواصلوا معاهم حتى في الواتساب راه فيه الواتساب، وغيصيفطوا لكم هما localisation باش تمشيو عندهم نيشان. واحد السؤال اللي كيجيني بزاف les commentaires وحتى في الواتساب بالنسبة لهذا ال projet هذا، الناس اللي غيبغاو ياخذوا فيه ولكن ما عندهم لا فلوس تسبيق لا حتى شي حاجة، وبغاو البنكه تخلص ليهم كل شيء، هما يعرفوا ياخذوا غير السوارت، ما عندهم لا فلوس لا حتى شي حاجة، ويبغوا البنكه تخلص لهم الدار 100%. في هذه الحالة هذه ولا هاد الناس اللي كتخلص لهم البنكه كل شيء، هما اللي كيكونوا مرسمين خدامين وعندهم وراق ديال الخدمة ومرسمين على الاقل واحد 6 شهور ديال الترسام وعندهم وراق ديال الخدمة، هادو يمكن لهم البنكه تعطيكم 100%، تخلص لكم الدار كاملة، كلشي تخلصوا لكم. والناس اللي خدامين وما عندهمش ورق الخدمة، هادو كيتسمى كريدي فوغاري، نتوما ضروري تسبقوا، والبقية راه غادي تسلفوا لكم البنكه، حيت كريدي فوغاريم ال maximum 20 مليون، وبعض الحالات كيوصلوا معاهم حتى ل 21. صافي، والناس اللي عندهم الملك راه ممكن تاخذوا فيهم، غير كما كنشرح لكم ديما الدعم ديال الدولة اللي ما غتستافدوش منه، بحال مثلا ديال 25 مليون الثمن الاصلي ديالهم هو 31، غير الدولة كتعطي الدعم وكيهبطوهم هما ل 25 مليون. والناس اللي كيكون عندهم الملك ما كياخذوش ب 25 مليون، يعني الدولة ما كتعاونهمش وكيخلصوا ب 31 مليون. صافي، انا شرحت لكم كل شيء. والناس اللي غيبغيو اشهارات، يبيعوا الديور ديالهم، محلات، اراضي، فيلات، عندكم شي projet ولا شي محل كتبيعوا وتشريو فيه، ولا عندكم شي حرفه مثلا صباغ، قباص، اي حاجة كتخص الاشهار في اليوتيوب، مرحبا بكم. الرقم التليفون ديالنا كاين في الاخر ديال الفيديو، فيه واتساب فقط خاص بالاشهارات فيما كنتو في المغرب كامل. بغيتو نجيو عندكم حنا مرحبا والف مرحبا، بغيتو نوريكم الطريقة وتصوروا وتصيفطوا ليا الفيديو نحطو لكم مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. الرقم ديال الاشهارات ولا الاعلانات كاين في الاخر ديال الفيديو، فيه واتساب فقط، ما عنديش فيه مكالمة، عندي فيه غير واتساب. صافي، وال projet راه حطيت لكم الرقم التليفون ديالهم، اي سؤال على هذا ال projet ولا البلاصة بالضبط في حد سوالم ولا هذا، تواصلوا مع ال commercial، راه حطيت لكم الرقم التليفون ديالهم. ومع السلامة، غادي نقول لكم هنا بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وما عرفتش واش قلت لكم راه فيه l'ascenseur ولا ما قلتوش لكم، يا ربي الحبيب والله ما عقلت. المهم راه فيهم l'ascenseur، المصعد راه كاين فيهم، وهادشي اللي كاين. يلا bye bye عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. كملوا الفيديو، ما بقى لي والو، même pas تقريبا واحد دقيقة ولا 2 دقائق. الناس اللي عزاز عليهم حنا وكيبغيو يعاونونا كملوا لينا المشاهدة الاخر، وبسلامه عليكم.